بسم الله والحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، الصلاة والسلام على أحسن من شكر النعمة ومن خلقه صلى الله عليه وسلم. اليوم البنات عندنا براج نديروهم كريمة الزبدة. عندنا 500 غرام زبدة، عندنا ملح حوالي زوج مغارف ملح تاع قهوة، عندنا زوج مغارف سكر، عندنا كاس ماء، كاس حليب، كاس زيت. حبيتو تكيلوا البنات بهذاك الكاس تاع ام وليد كيلوا كيف كيف، ما كاش فرق كبير بالنسبة للغرامات، ماشي حاجة كبيرة، ماشي ما كاش فرق. عندنا الغرس نقيناه، نظفناه، رحيناه، داويناه، درنا له قرفه، درنا له قرنفل، وعجناه بالماء زهر. ودوكا نجوزو نديرو الزبدة في الروبو. البنات هم ديك المقادير، عندكم المقادير هم قدامكم، هم تعاودوا لكم. دوكا نحطو الزبدة في الروبو. الزبدة اي نوع زبدة، حبيتو زبدة، حبيتو ماغارين. البنات هنايا نطلعوهم في الروبو مليح كي الكريمة، يطلعوا في الروبو، نبلاصيهم في الروبو بالطاس، ومن بعد نطلعوهم مليح كي الكريمة. قبل نديرو الزبدة ونزيدو لها الزيت وزوج مغارف سكر، هما اللي راح نديروهم معاها مع الزبدة. هنايا دوكا نديروهم، نزيدو الزيت معاهم، كاس زيت. قلت لكم ما كانش فرق كبير بالنسبة للكاس نتاع ام وليد، كاين غرامات قليله خلاص. ودوك ندير لكم الغرامات، نوزن لكم الغرامات من جديد ونديرهم لكم. عندك هنايا زوج مغارف سكر قلت لكم، نحطوهم في الروبو حوالي حتى تشوفي الزبدة تاعك طلعت كي الكريمة مليح، تشوفيها طلعت مليح كي الكريمة، باه تزيدي دور مليح وتطلع حوالي 5 دقائق هكذاك، وانتي تشوفي شوفي بعينك. الا كان عرفتيها طلعت لك كي الكريمة، هذيك الساعة زيدي الحليب هو الاول قبل. ها هنايا راني هنايا شفتها طلعت لي، عطيتها وقت حوالي 5 دقائق هكذاك، طلعت لي كي الكريمة باش زدت لها الحليب، ونزيد لها شوية. كي نزيد الحليب نزيد كاش دقيقة ولا زوج، ونزيد من بعد باش نزيدو الماء. دوكا نزيدو الماء، بس نكملوا الحليب ومن بعد نزيدو الماء شوية شوية، نلوحو بشوية البنات. دوكا نزيدو الماء، حنا ما لحناش مور الحليب الجوز، تما مور الحليب الماء، حنا لحنا خليناه دقيقة ولا زوج ومن بعد زدنا الماء. ويطلع نزيدو لهم واحد الدقيقة ثاني هنايا ولا زوج. هنا عند الدقيق ما قلت لكمش عليه البنات، راه حوالي 2 كيلو ولا 4 غرفيات، واللي ما عندهاش دير باطا تاع الزبدة تاع لابال ولا تاع 500 غرام تاع الزبدة لابال، المهم تاع 500 غرام، 4 بايط، حوالي 4 بايط يجيكم. هاي هنا طلع لكم كي الكريمة، شفتوها البنات، هنا طلعت كي الكريمة الزبدة، شفتوها مليح. ونبداو نلوحو حوالي 4 غرفيات من هذا، والرابعة نلوحو بشوية البنات، الرابعة نلوحوها بشوية، ما نلوحوهاش كامل، نشوفوا العجينة نتاعنا طرية ولا يابسة، الدقيق من النوع اللي يشرب ولا لا. لا هنا 3 ضامن، 3 نقول لكم لوحوهم كاملين. نروحو نخلطو. انا هذه الثانية ما نخافش، من الاولى للثانيه ما نخافش، نلوحهم كامل. الرابعة نلوح بشوية. ودقيق البنات متوسط، يكون متوسط دقيق، ما يكونش الخشين، ماشي تاع مقروط ولا الخشين تاع المقله ولا لا. لا البنات هذا دقيق متوسط، كيما نديرو به فيه شوية شيشة ما رقيقه. هنا نحاول نحي المغرف وندير بيديا. باش نعرف العجينة طرية ماشي طرية، نزيد ما نزيدش الدقيق. نحط شوية برك، ما نحطش كامل، واذا نكملوها نكملوها، اذا شفتها طرية نكملوها. بنات هنا يبان لي راح نكملها على حسب ما نشوف الدقيق في العجينة مازال طرية نكملها. كملتها انا الكيله تاعي الرابعة كملتها. ديروا غرفيه، ديروا 4، ديروا بالباطه تاع الزبدة خير الكيل، باش كل وحده باش تعرفوا بلي باطه تاع 500 غرام ما يجيكم juste. هنا الملح نسيتو البنات، انا خليته على الاخر، بصح معليش انا كنت راح نلوحو مع الدقيق، نلوحو مع الدقيق، ما كنتش راح نلوحو مع الكريمة. حوالي 2 مغارف تاع قهوة ملح. نخلطو ومن بعد نحطوهم، نخلطوه دوك نخلطه لكم في معون كبير، في جبنا قصعه صغيرة معون كبير، نخلطوها في نعجنوه، نعاودو نعجنو فيه باش يعطينا، باش نلقاو راحتنا حنا نعجنوه. نليموه برك ما يتعجنش بزاف البنات، من شح نعجنوه نليموه كيما المقروض ما يتعجنش. الدقيق البنات راهو مش شكاره تاع 25 كيلو، ما فيها تشيشه، فيها الرطب مخلط، ماشي مغربلاتو. هنا قسمته على زوج، جبت لكم قسمت العجينة هذيك قسمتها على زوج، ودركا راح نقسمها على 4. السمانه جبت لكم غير morceau، وريت لكم غير morceau واحد، ها واني عاودت لكم. سما عندي morceau واحد خليته ما وريته لكمش، و morceau هذا كبير قسمته لكم دوكا على زوج. سما يديروا لي زوج خبزات نتاع مقروض كبار. سما انا عندي لي على 4، يدير لي 4 4 كل كيلة دير لي خبزه، سما 4. وهنا راني وريتكم غير زوج برك البنات. نقسموهم دوكا نجيبو باش نحلوهم. دوك قبل ما نحلوهم جبت لكم الغرس. الغرس يكون الكمية نتاعو اقل من العجين باش ما يخرجناش على الطراف، هو اقل من الخبزات. هنا فرشنا النيلون فوق الطابله باش نلقاو راحتنا. انا البنات ما راحش ندير لكم بلاطو ولا ندير لكم حاجة، راح ندير لكم على ندير لكم هكذاك على النيلون، نحاولوا نديروا carré حنا بيدينا بلا ما نديرو في بلاطو ولا حاجة. ويجيكم طري، يجيكم مليحة طرية وهايله تذوب في الفم. العجينة راهي طرية مليحة. نحلوها شوية ومن بعد نحطوا الخبزة نتاعنا نتاع الغرس، نزيدو نحلوها هي شوية، نحطوها ما تكونش خارجه على الطرف، ما نخرجوش على الطرف، خليه شوية هكذا هكذا كبر. دوكا نزيدو الخبزة الثانية من الفوق ونحاولوا نجبدو نعجنو نخبزو غير الخبزة الفوقانيه برك، نحبو نغطيو بها الغرس باش نخبزو كامل، ما نخبزوش حتى نغطيو بها الغرس. من بعد كي نغطيو الغرس نخبزوها كامل. نخبزوها بيدينا طرية ساهله بلا ما ديري حتى الحلال. انا راح ندير لكم الحلال بصح ما درتوش بزاف البنات، انا درتو غير خطره، حليت خطره ولا زوج، محسوب حليت بيدي، حاولت نديرو بيدي خاطر طري وساهل. نعاونو هنا روحنا شوية بالحلال برك، بصح انا مني ما درتوش بزاف، درتو خطره، حليت خطره ولا زوج وحاولت ندير بيديا، وانا جبت لكم ال carré بيديا بلا ما ندير في بلاطو. ها شوفوا البنات، حاولت نجيبها carré غير بيديا بلا ما ندير plat ولا ندير حاجة. وهنا نجيبو باش نقطعو تاع البراج هذاك تاع البراج. بصح هنا نحاولوا البنات نقطعوا، ما نديوش علاه درت لكم carré باش ما نديوش ما يفضولناش les chutes، نجيو هكذا نقطعوا حبه عند حبه. شوفوا كيفاش راني نحط الاخر نتاعي، ال moule تاعي راني نحط في الشق اللي يكون فيه الشق الاول يدخل في الشق الثاني، ما نزيدش شق واحد اخر. ها شوفوا البنات راني ما درتش، ما فضلتش، ها كامل راني قطعتهم كامل، حاولت ما نفضلش وما نديرش les chutes. وانتم حاجتكم هذيك، اذا حبيتوا تخشنوا خشنوا، ولا حبيتوا ترقوا ترقوا. انا درتهم رقاق، انا ولادي وداري يحبوهم رقاق. حنا نروحوا باش حطينا المقله تسخن، مقلة شوية خشينه شوية وثقيله، والنار تكون قليله ما تكونش قوية باش ما يتحرقوناش، باش يدخلهم الطياب. نخليهم يطيبوا، هما يطيبوا على جهة واحدة، ما تقلبيش حتى يطيبوا، عسيهم برك. من بعد كي يطيبوا لك قلبي مرة واحدة، يطيبوا من الجهة الثانية، ما يتقلبوش هما كيما الكسرة طيبي منا ومنا، لا لا، طيبوا مرة واحدة ومن بعد زيدي قلبي طيبي من الجهة الاخرى. انا هنا راح نقلبهم لكم. هنا طابولي بزيادة شوية، راهم باينين بلي طابو بزيادة ويذوبوا في المقله، راح يتقسموا. سيوهم البنات وما تندموش. هنا رققتهم البنات، انا نقول لكم اني رققتهم، طابوني شي بزيادة هذو الاولين. دوك نكملوا وتشوفوا طيابهم من بعد على الاخر. حاولوا نصفروهم برك ونطيبوهم على نار قليله، اعطيهم وقتهم يدخلهم الطياب. نعم طابونا نحيوهم، واللي حبت تحمرهم بزيادة تحمرهم، كل واحدة كيفاش تحب تطيب. المهم ما يتشوطولكش، ما تطيبيش بالنار قوية باش ما يشوطوش، يبانوا مشوطين ماشي طايبين. نعم طابو هنايا حميمرين. نكملوا البنات هنايا، هنا حنا البنات هنا كملناهم وطيبناهم، وطيبتهم على نار هادية. همك جاوكم يهبلوا البنات، سيوهم ما تندموش، يذوبوا في الفم تاع كريمة الزبدة بالطريقة هذه تاع كريمة الزبدة، هايلين هايلين البنات، يتقسموا في يدك، يذوبوا. صح حنا نديروهم رقاق، وهذيك كيما تحبوا نتوما، ها يذوبوا البنات، شوفوهم سيوهم وما تندموش ان شاء الله، وان شاء الله تنجحوا فيهم البنات. شوفوا نيجي نزيد نقسم لكم هذه، شوفوها عرفتها بيدي برك، ها جات، ها انا ما نديرهمش خشان البنات، شفتوهم. لا تنسوا ديروا متابعه لقناتي اكله وفكره، وتدعموني بالنشر واللايك.